تشتكوا كي كان جمال بالماضي يشكي، قلتوا يبرر في فشله، كنت يبرر في جمال بالماضي شيخ. نعم. يا خلينا شيخ، laisse tomber، laisse tomber، à chaque fois. شوف انت يا شيخ. لا، لا، تسعى الله عليك يا شيخ، تسعى الله عليك، انت ماشي logique يا شيخ، ماشي logique. انت عندك خلفيه، انا انت اللي ماشي محيرني شيخ، مش محير. عندي خلفيه. انتم قاعدين انتم، انا نعطي لك A plus B وزارة la fédération، A plus B ملي سلكوا. انا الجيري تناسب بها، تقول هذه ولا من يا شيخ ما تهدرليش، انت رئيس على البرج، سلك البرج شيخ برك في quatrième division تاع اكسيون، سلك البرج بعد. ايه bien sûr، c'est facile de parler، c'est facile de critiquer les Marocains شيخ. Les Marocains ماشي يديروا كيما دير انت، les Marocains ما داروش درت انت، mais c'est pas possible، mais c'est pas possible. فاصل باش نهدأ شوية الاجواء. الاصدقاء ديالي، قربانه نايضه في البلاطو ديال الجزائر. غادي نخليكم ان شاء الله تشوفوا حكمه واعطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. فرق عليا like، فرق عليا like يا عباد الله، خصني هادشي يوصل للمغاربه. دابا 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 فرق عليا like، فرق عليا like، الله يرحم بوك. يلا ندوزو نتفرجوا ونشوفوا هاد الرياضة اللي نايضه ونتلاقاو بنعيشوا. الزمالك بلقب كأس الكاف على حساب نهضة بركان. أمير، تتويج الزمالك على حساب نهضة بركان، في النهاية الفريق المصري هو الذي توج عن جدارة واستحقاق. تابعت المباراة، ما هو انطباعك على تتويج الزمالك؟ اولا ما نقولوش العدالة الالهية اليوم في كره القدم، لكن شفناهم بعض المباريات لاعبي، رئيس فريق نهضة بركان يطالب بفساد الاتحاد الافريقي وفساد التحكيم في تلك المباراة. اليوم انقلب السحر على الساحر. اليوم شفنا ايضا اعلاميين تكلموا كثير من المغرب، يتكلموا على تلك المباراة وعلى التحكيم انه كان مع الزمالك. شفنا، انا قلت لك في الحصة السابقة انه 90% الزمالك راح يفوز لانه 1-0 راح يتوج، كما كان حال 1-0 توج بكاس كونفدراليه الافريقيه. لكن اليوم سؤال اللي نطرحه، يعطيك انطباع انه الاتحاد ضيع فرصه؟ الاتحاد لو لعب رياضيا رياضيا كان قادر يفوز على الزمالك. لو لعبت مباراة نهضة بركان امام اتحاد العاصمة في ملعب 5 جويليا بسبب الخريطة المزيفه انذاك، انا نقول لك انه الاتحاد كان راح يفوز بنتيجة ثقيلة لو لعب نهضة بركان تلك المباراة. اتحاد العاصمة لو راح للنهائيه، مباراة صعبة مع الزمالك، الذهاب يكون هنا والاياب يكون في مصر. شفنا في المباراة الاخيرة في النهائي حوالي 70 الف مشجع من الزمالك موجود، ضغط رهيب صراحة عاشوا الفريق، فريق نهضة بركان. لكن اليوم تشوف رئيس النادي يتكلم على التحكيم. شوف اليوم وين وصلت، اللي وصل الاتحاد الافريقي اليوم وين. طالبوا بركله جزاء، انا ما نشوفهاش ركلة جزاء صراحه، لكن اتحاد العاصمة ضيع على حسب لسان قول اللاعبين ايضا، ضيع كاس كانت في المتناول مقارنة بالموسم الماضي اين فاز في الادوار الاقصائية على كل الابطال، الجيش الملكي او. لكن نبيل، اليوم تحدثت الرفيق اللي سالته الرفيق السؤال على قضية الطاس، قلت له رفيق لو يتوج الزمالك بالبطولة الطاس ماذا سيكون الرد؟ لانه سيدخل طرف ثالث، واليوم دخل طرف ثالث في القضيه. انا نظن انه اتحاد العاصمة مستحيل. خلينا نسمع، قبل ما نسمع الاجابة على رفيق، نسمع الشيخ جمال مسعودان. هل اجادت شيخ الفاف التحكم في الآلية القانونية وفي ميكانيزمات تسيير هكذا ملف في مؤسسة وفي هيئة هي العليا في كرة القدم، محكمة التحكيم الرياضية، بعد أن اتضح أن النهائي لعب والزمالك فاز باللقب؟ هل أنت راضي عن مستوى الاتحادية في التحكم؟ هو نطرح السؤال ونقول هل كان بإمكان الاتحاد الجزائري الذهاب إلى النهائي؟ هل كان بإمكانه الذهاب إلى النهائي وربما بالتتويج؟ وأنا أقول جوابي، أنا أقول نعم. أنا بالنسبة لنا أسأنا التصرف مع القضية. احنا نقول باللي كان بإمكاننا، الفيدرالية كانت القوانين واضحة، ما نتكلمش على القوانين اللي سمحت باعتماد القميص. احنا كلنا نعرف انه تم الاعتماد، تم الاعتماد بالدوس على القوانين المعمول بها على مستوى الكاف والفيفا وحتى le comité olympique. ولكن انا نقول كي نخرجوا من عقلية كجزائريين، نخرج من عقلية النيف والخسارة وندخلوا في عقلية ايجابية ونقولوا النيف والربحه. والقانون تاع المادة 7 هنا يطبق، ما يطبقش قبل، لانني لا استطيع الحديث عن المادة 7 الا بعد ما نروح للطاس، وما نقدرش نتحدث عليها وعلى تطبيقها وانا في نزاع. الكاف اعتمدت. قام الاعتراف خاطئ، ما قمناش بالواجب من بداية البطوله، وتركنا البطولة لعبت حتى جاتنا نهضة بركان للجزائر باش نطرح المشكل. انا نقدم ونقول للجمارك ونقول للشباب، وزير الشباب والرياضة ان يتدخل على مستوى الحكومه، واتعهد كفيدراليه واتعهد كاتحاد عاصمة انه هذا التريكو ما يلعبوش به وما يتلبش وما يدخلش للستاد ونربحوا الماتش. لا، لانه ال article 7 ها واش يقول؟ يقول باللي الفريق هذا لازم يجيب deux tenues، وانا من حقي كدولة وكفيدراليه انني احترز على الخريطه، واقول انها مش نقول لها ابعاد سياسيه، انا ارفضها. والمادة 7 واش تقول؟ تقول باللي لازم تجيب tricot sans publicité. اعطيني tricot sans publicité العب به، ما تلعبش به احنا اللي نربح الماتش. وانا على بالي ثمك ماهوش كان راح يدخل، parce que راح هو اللي راح يتعنت، وحنا نقصيو تاع نهضة بركان، وحنا نروحوا للنهائي ونربح الزمالك ونروحوا زاهيين. واضح. شيخ، والله العظيم بصراحة والله يا شيخ. لا، جاوبني برك. قدرك عالي ونحترمك. وانا بصح راك à côté de la plaque. كيما انت، انا نقول لك علاش راك à côté de la plaque. قول لي علاش. نقول لك. قول لي علاش. شوف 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 شوف، انا بلا ما تجاوب انا قريت لك، وتعرف بلي انا نقرا الجرائد ونقرا جريدتكم ونسمع لك. انا بالنسبه لي الشيء اللي كنت تقول فيه، تذكر فيه في القوانين، انت الشيء اللي ما حبيتش تفهمه انه كاين قضيتين، كاين قضية يسموها الكاف وكاين قضية يسموها بركان. بركان انا نقولها لك، الكاف الطاس تقول باللي البركان غير ماهوش طرف في الموضوع، ماهوش طرف. الكاف هي المعنيه. اليوم انا نقدر نديسكوتيو ce que tu as raconté à propos du CAF، على la réunion اللي دارت بين صادي وموتسيبي، وانا نبرهن لك باللي كلها خاطئه وما يقدرش يقولها موتسيبي ومستحيل. واضح. انت شوف، راك تهضر، شوف اليوم تهضر بخلفيه لانه فيها فيها بوزناد وفيها وليد. لا لا، حاشا. بصراحه. دوك لا حاشا. تكلمت، سمعت. حاشا، لا. شيخ. لا لا، ما تشخش. ماشي مشكل. ما تشخش. خليني نتكلم. قلت لي عندك خلفيه، قلت لك ايه. خليني نتكلم. عندي فيها نذير بوزناد. لا. خليني نتكلم وعلى بالي الخلفيه. دوك كي قلت لك راك à côté، رديت لي tac au tac à côté. انا بيك انا رفيق واحد ماشي à côté. انا نثبت لك بالدليل والحجة وخليني نتكلم، خليني نتكلم، خليني نتكلم، parce que انت تهضر، نحترمك شيخ، بصح كي نقول لك راك غلط تزعف زعما. ما زعفتش. انا نهضر بالحجه. انا نفهمك حاجه. ما زعفتش. انا نفهمك حاجة شيخ. شنو زعفان؟ انا مانيش زعفان، خليني نتكلم، parce que انت كي قلت لك راك à côté زعما ما عجبكش الحال. non، مانيش à côté. دوك نتكلم، معليش، نتكلموا ب la chronologie شيخ. تكلم، ايه. القمصان هذوك يا شيخ، زعما فهمت الناس بلي كي يدخلوا في la réunion technique نحترزوا، ما نقدروش نحترزوا عليهم يا شيخ، ما نقدروش. لماذا؟ نقول لك لماذا، لانه القمصان تاع نهضة بركان كيما كل الاندية المشاركة في كاس الكاف تم اعتمادها حسب الكاف من طرف لجنة المسابقات بصفة رسمية، والصفة الرسمية كانت تعطي الإلزام أنه هذاك النادي اللي هو بركان يلعب بالخريطة المزيفة، d'accord. la FAF هي اللي فاقت بلي كاين خريطة مزيفة بعيدا عن le sponsor اللي تاع الشاي هذاك. la FAF بعثت، استبقت الاحداث. le 16. ايه، خليني نكمل شيخ، خليني سمعت لك. لا، تعاود فيها شيء نعرفوها. لا لا، باش يكمل لك الطرح شيخ، باش يكمل الطرح. معليش معليش، كمل لي الطرح، كمل كمل لي كمل لي الطرح. la FAF بعثت la CAF le 16 افريل، واش قالت لها؟ قالت لها هذا المايو تاع نهضة بركان اللي بعثوه ليوسما le 14، parce que la CAF بعثت ليوسما باش يشوف les maillots، راهو فيه خريطة مزوره تتعارض مع المادة 5 من les statuts de la CAF ومع لوائح بورد والمادة 2 alinéa un. الماده، لا لا، ماشي نتكلم على les maillots، ماشي نتكلم على les maillots. تتعارض مع اللوائح، تتكلم على règlement de la CAF، نتكلم على les statuts. تتعارض مع المادة 5 alinéa 1 وتعارض مع المادة 2 alinéa m et i اللي تقول لك la CAF تستعرف بالصحراء الغربيه، OK. الرد تاع la commission، هذا هو المهم شيخ. انت تقول لي يدخلوا les maillots ما يلعبوش. الرد تاع la commission كان ملزم على الاتحاد الجزائري وعلى الاتحادية الجزائريه. كيف؟ قالوا لهم قبل la réunion technique بشوية باللي الاحتجاج تاعكم اللي بعثوه le 16 يا la FAF، حنا ناش قريناه ونقولوا لكم ونبلغ لكم رسميا بلي نهضة بركان عندهم le droit يلعبوا به لانه القمصان تم اعتماده. نقطه، انتهت القضيه، انهاوها القضيه. وبالتالي لو كان دخلنا بالمنطق وجات la réponse؟ جاتهم. وقتاش جاتهم la réponse؟ جاتهم قبل la réunion technique بشويه، قبل 5 minutes. اي ب 5 minutes بشويه. دوك انا ما نحبش قبل la réunion، هذه جزئيه، جاتهم قبل la réunion technique. عندما تقول لي انت الشيخ بلي ندخلوا. نحلوا le maillot ونجوا la commission، la réunion technique، ونقولوا لهم لا نعترضوا على هذا القمصان، يقول لك لا لا، ما تعترض ما والو، هاي ديك la CAF هي اللي قالت، c'est bon، انتهت القضيه. ما تجادلنيش انا في la réunion technique لانه la commission interclubs validات. تكلمت عن المادة 7، رجاء رجاء، تكلمت عن المادة 7 من le règlement تاع la coupe de la CAF، يتكلموا على les maillots. المادة 7 واش تقول لك يا شيخ؟ واش تقول لك يا شيخ؟ قلت انت واش صرا مع موتسيبي، نقول لك صحيح واش صرا مع موتسيبي. المادة 7 واش تقول؟ تقول لك تجيب deux maillots، d'accord، وتقول لك تجيب un troisième، احنا نقولوا عليه neutre، خالي من la publicité، خالي. هما نحاو ال troisième maillot، effectivement خالي من la publicité اللي احتجته الجمارك، ولكن فيه الخريطه. لعبوا على واحد la nuance هما، قال لك لا لا، هذيك ماشي publicité، هذيك خريطه، la publicité تاع الشيء نحيدها. لعبوا على هذه. كي تلاقى مع موتسيبي تقول لي ما صراتش، انا نقول لك صرات. انا ما كنتش، ما كنتش، بس انا نقول لك صرات، لانه تعرف بلي نادر بوزناد خويا وما يكذبش عليا وعلى بالي واش صرا. فيرون واش قال؟ حرجوا لتما صادي، تكلموا entre autres على le maillot، يقول تكلموا entre autres على le maillot. قال له كيفاش نتوما، parce que ça fait boum تما، صحاب la CAF جاو قال عندكم الحق، الخدامين تما ça fait boum كبير تما بلي la CAF داس القوانين. فيرون واش قال؟ نذير. نعم. selon نذير. اي selon نذير، ما اي باش نعرفوا. موسيبي. اي bien sûr، باش نعرفوا. انا ما كانش عندي هذا الاحساس. اي selon نذير، اي selon نذير. قال له هضر معاه، هضروا معاه وقالوا له كيفاش قضية اتحاد الجزائر اليوم اللي validيتو maillot ضد قوانين تاع la CAF وكل القوانين، le règlement تاع l'équipement تاع la FIFA ترفض، l'article 50 من la charte olympique ترفض، قانون board l'article 4.5 يرفض، القانون تاع l'équipement تاع la CAF article 59 يرفض، كيفاش validيتوه؟ فيرون دار ليه موتسيبي، قال له دير لي point de situation، bien que كان على بالو. فيرون qu'est-ce qu'il a dit؟ la phrase هذيك اللي مهمة جدا، قال لهم non، احنا كي هضرنا لهم verbalement من بعد كي انتم احتجيتوا، قالوا لنا ما انتبهناش الخريطه، نحينا درنا له مايونات، ما كاش الشاي هذاك تاع la pub تاع لاتاي، بصح ما انتبهوش. verbalement قال لهم، OK، verbalement قال لهم. قالوا لهم بصح علاش كملتوا؟ ما صابوش une réponse، علاش كملتوا في يعني راح تقنعني باللي موتسيبي n'était pas au courant depuis le 16، depuis la اسمعني برك، خليني يا اخي كملت. لماذا depuis le 16 à la date de la réunion de Bangkok entre صادي، نادر بوزناد، فيرون وموتسيبي، موتسيبي n'était pas au courant؟ صح، خليني نجاوب في هذا الجزئية تاع اللي راك روحت لها، لان انا قلت لك قريت l'article. علاش نقول لك انا il ne peut pas، موتسيبي ne peut pas dire des choses pareilles، il ne peut pas se désavouer، il ne peut pas، il se désavoue. انا j'ai les faits، انا عندي les faits. عاقبني ونحالي ودار لي وعمل، ومن بعد جيت تقول لي à chaque fois تهضر انت dans l'absolu. انا ما قلت ما كنتش تما، انت حبيت تعدل، انت ما كنتش ولا ما كنتش. انا اللي قلت لك la source تاعي إيه؟ انا قلت انت ما عندك حتى source شيخ. non، انا انت راك تتخيل يا شيخ، يا شيخ، يا شيخ رجاء، يا شيخ رجاء. انت شوف، انت تتكلم، شوف شيخ، تتكلم يا شيخ رجاء، انت تتكلم بخلفيه وعلى بالي الخلفية تاعك، و à chaque fois تعطيني راي ما عنده حتى علاقه. انا نقول لك وكانكم مراركه راكم ضد la fédération، je sais pas pourquoi. ما عندي aucun، اسمح لي شيخ، ما عندي aucun، شيخ، ما عندي aucun intérêt. انت اليوم باش n'avancer في الحكايه، انت تحبس، لا لا، ما كاش، تسمى يكذب، يكذبوا les Algériens اللي كانوا تما. شنو اللي يكذبوا؟ est-ce que نادر ولا يكذبوا؟ يقولوا يكتبوها لنا في ال site. يكذب. يكتبوها لنا في ال site، c'est informel. يقولوها لك انت برك، لا يقولها غير. c'est informel، يقولها لك c'est informel، c'est informel. انت aujourd'hui في تقول راه النادر اللي قال، mais c'est pas possible شيخ، c'est pas possible. انت عندك مشكل، نقول لك حاجه، المشكل تاع les Algériens كامل، عندكم مشكل مع نجاح بوزناد ونجاح صادي، حكموا لها، طلعوا le niveau haut، طلعوا le niveau haut. عندكم خلفيه، عندكم خلفيه، تكذب في حاجه، عندك خلفية يا شيخ. خلينا باش n'avancer، باش pour avancer. فينا في العباد. انت à chaque fois زعما عندك راي مخالف، انت عندك راي مخالف. ما تشكش في موتي، انا ما قلتش ما نشكش في موتي، خلينا من الهضرة هذه شيخ. انا نقول لك ما كنتوش تشكوا كي كان جمال بالماضي يشكي، قلت يبرر في فشله، كنت يبرر في جمال بالماضي شيخ. نعم. يا خلينا شيخ، laisse tomber، laisse tomber عباك. à chaque fois شوف انت شيخ تسعى الله ليك يا شيخ، تسعى الله ليك، انت ماشي logique يا شيخ، ماشي logique. انت عندك خلفيه، انا انت اللي ماشي محيرني شيخ، مش محيرني. عندي خلفيه، انتم قاعدين انتم. انا نعطي لك A plus B وجدات la fédération A plus B ملي سلكوا. انا السيد بها تقولها لي ولا من يا شيخ ما تهضرليش، انت رئيس تاع البرج، سلك البرج شيخ برك، في quatrième division تاع اكسيون، سلك البرج بعد. ايه bien sûr. C'est facile de parler, c'est facile de critiquer. Les Marocains شيخ، les Marocains ماشي يديروا كيما دير انت، les Marocains ما داروش درت انت. Mais c'est pas possible, mais c'est pas possible. فاصل باش نهدأ شوية الاجواء. متجددة مشاهدينا الكرام في الجزء الثاني من عدد اليوم للحديث عن برمجة البطولة الجزائرية، عن فوز الزمالك وعن اللجنة التقنية التي اختير فيها جمال او اختير فيها رابح سعدان منسقا عاما. رفيق، كنت راح تكلم لي على شنودة المصري في على عجاله. نعطيك الحاجة بالاثبات، يعني الاثباتات كاينين ودوسما داو ال dossier تاعهم le TAS بناء على la correspondance اللي بعثها الامين العام بوزناد للعماد شنودة على جال les maillots، وقال له في la réunion technique بالغي رفضت la commission interclubs قبل les maillots هو، وداروا له correspondance officielle، قالوا بناء على la réunion technique اللي قبلت les maillots اللي جابوهم l'USMA bien sûr، parce que le troisième maillot ما جابوش neutre هما في الخريطه. هامليك واش نديروا ب les maillots؟ قال لهم avec une correspondance باينة في ال mail وموجودة و l'USMA داوها لل TAS، يعني عند صحاب l'USMA، قال ما عطاو ال coordinateur général مادي ديالو. مادي ديالو، هذه كلش الاشياء هذه موثقه، هذه كاينه موثقه. ça veut dire حرجوا به عماد شنودة اللي بدل رايو 24 heures من بعد. Justement, c'est pour cette raison اليوم l'USMA كي دخلوا لل terrain ما كانش عندهم refus، لانهم عندهم الاثبات اليوم باللي عماد شنودة قبلوا. بصح عماد شنودة من بعد كي صار له ضغوطات من بعد قال لهم لا لا، لازم تلعبوا، لازم يلعبوا بالمايو تاع، parce que la première correspondance il a été validé par la commission, secundo parce que جاه mail انه يقول لهم لازم يلعبوا به. من بعد راحوا بالوثيقه هذيك. من بعد الخبر اللي درناه من قبل و confirmاه موتسيبي اللي كانت من الوليد ونادر بوزناد، الوليد صادي ونادر بوزناد، انه la FIFA كما قالنا رجراج هنايا، l'info كانت عند رجراج، la FIFA طلبت من la CAF تسقم le règlement تاع l'équipement تاعها وترجعوا يتوافق مع le règlement d'équipement تاع la FIFA، المادة 10 البند 3 الفقرة 6 اللي هو واضح وضوح الشمس، يقول لك l'élément décoratif ne peut pas représenter une image ou l'identité d'une personne, la forme d'un pays ou d'un territoire ou donner l'impression. سما واضح القانون تاع الفيفا. كل هذه الاشياء صارت، والوش نقول انا اليوم راح تكتشفوه من بعد بلي le règlement il va يعني modifié، والاشياء هذه نقدروا يعني كاين اللي اكدوها، كاين كثير اللي اكدوها اللي كانوا حاضرين في la CAF. كانوا شحال؟ 200 211 pays، كانت même معمر ابراهيميه راح مع la Palestine. الاشياء هذيك ممكن نتاكدوا منها، même الناس اللي كانوا في la CAF هضروا عليها. Au niveau du TAS، كي نروحوا لل TAS، رحنا لل TAS، on va voir le résultat تاع الدراسة تاع le TAS، شكون يربح، la Fédération algérienne de football ولا الطرف المغربي. في كل الحالات on a tendance اليوم نتيريو على الناس اللي ناجحين او على الاقل عندهم النية انهم ينجحوا ورايحين بعيد par rapport واش كان صاري على الاقل في ال7 سنوات الاخيره. عندنا حنا les Algériens هذا الرغبه، ما نشوفوش la moitié pleine du verre، نروحوا la moitié vide ونبداو نتيريو على الناس. هذه الحقيقة تاعنا. انا نقدر نجادلك في معلومه، ما نجادلكش مثلا في راي، ولكن المعلومة لو انت تكون متاكد منها وانا ما عندي حتى يعني connexion ونسي نسقط واش هو يسي، على الاقل نسكت. انا ما عنديش المعلومه، والله العظيم نسكت وما نتكلمش. Ça veut dire كاين خلفيه، et c'est pour cette raison les Algériens عمرهم ما ينجحوا، لانه كاين الخلفية انك انت تنتقم من واحد لانه ناجح. خلينا نكمل بقية الموضوع، بقات اصدقاء ديالي، خوتي العزاز، مساخيط والدين رونوها، مساخيط مساخيط مساخيط. اليوم هذيك رفيق اول مرة كنشوفو خرج من رونتو، وهذيك العافيه، هذيك زنيده الزغيده حفيظ اللي معاه تا هو داير بحال بوينشه ديال الكارو، دائما خدام من كيبين بانه راه كيفهم في الكره. يا ودي سير استر راسك وسير صوب سنانك وتعالى، لا حول ولا قوه. المهم الاصدقاء ديالي، هذا هو الفيديو. الاعجاب ديالكم كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. ما كرهتش كل واحد فيكم شاف الفيديو يباركنا على واحد like، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. ما كرهتكمش اخوتي العزاز، راه بزاف ديال الناس ما مشتركينش في القناة وكيشوفوا الفيديوهات ديالنا. اشتركوا في القناة وفعلوا زر ديال الجرس باش توصلوا دائما بجديدنا. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.